السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله مع حصة جديدة مع la production de l'écrit. Alors la production de l'écrit, comment décrire un lieu. Alors l'unité 5, semaine 3 et 4. Alors pour communiquer en français. J'observe et je découvre. À partir de l'image suivante, décris ce point d'eau en précisant comment on rend cette eau potable. Comment on rend cette eau potable. Alors, المطلوب منا هو à partir من هاد الصورة هادي décris ce point d'eau. Alors, décris ce point d'eau, ça veut dire ce puits. En précisant comment on rend cette eau. كيفاش يمكن لينا نحصلوا على هاد لو بوطابل. كيفاش يمكن لنا نحصلوا على الماء صالح للشرب. Je manipule et je réfléchis. Je décris ce point d'eau en précisant le lieu où il se trouve. Alors غادي نوصف هاد لو بوين دو، هاد نقطة الماء ولا هاد لا سورس، هاد المكان اللي كناخدو منه الماء. En précisant le lieu. غنحدو المكان اللي متواجدة فيه. Alors, pour décrire ce puits, ou bien ce point d'eau, alors qu'est-ce que c'est? C'est un terrassement vertical. عمودي. Un terrassement vertical. Alors, ici, il se trouve dans une campagne, ou bien dans les régions, d'accord? Dans les régions de la ville, dans des fermes. On peut même trouver ces puits dans des grandes maisons. L'eau peut être remontée au niveau du sol avec un seau ou bien une pompe. Alors, هاد الماء هذا كيفاش يمكن لينا نجبدوه من هاد لو بوي؟ Alors, peut être remonté au niveau du sol avec un seau. واحد الدلو ولا une pompe ولا كنعملو pompe واحد لا pompe اللي كتجبدو لينا بديك القوة ديالها، كتجبدو لنا من لو سول من التحت. Je cite les utilisateurs de ce puits. Alors هنا كنحدد المستعملين ديال هاد لو بوي، شكون كيستعملو. Alors ce sont les habitants de la campagne، السكان ديال ديك القرية. Alors je parle des services qu'il rend aux hommes et aux animaux. إلا غادي نوصف مثلا واحد ان ليو، مثلا واحد المكان ولا واحد بحال هنا لو بوي، علاش نتكلم؟ je parle des services، كنتكلم على الخدمات اللي كيقدم للناس والحيوانات. Je décris le comportement à adopter pour conserver ses environs dans un état de propreté convenable. Alors, je décris كنوصف التصرفات اللي ممكن نعملو pour conserver باش نحافظوا على هاد داك النواحي ديالو، داكشي اللي حواليه، خصوصا على مستوى النظافة. Alors, nettoyer les alentours، داكشي اللي كيحيط به نقيوه. éviter de faire boire les animaux près du puits، نحاولوا باش ان الحيوانات ما نعطيهمش يشربوا قراب لداك لو بوي، باش هداك لو غاست ديال داك الماء، داك البقايا ديال الماء ما يعاودش يتخوافوا ويشربوا منه الناس. éviter de renverser de l'eau partout، ونحاولوا اننا ما نبقاوش نخويو الماء في الجناب ديالو. alors هادو دي remarques، إضافات اللي ممكن أننا qu'on peut ajouter à notre production، يمكننا نضيفو الإنتاج ديالنا، لا برودكسيون ديالنا. alors ici je m'entraîne. j'écris le premier jet de ma description et je le présente au professeur. نكتب داك المحاولة ديالي الأولى ونوريها للأستاذ. il est rond et cimenté. alors هنايا شوفوا معايا، أنا حاولت نعطيكم واحد الإضافات. alors بهادشي اللي قلت لكم هنا في هاد التعريف هذا، مع هاد جو روتيان المعلومات اللي عندنا هنا، مع هاد سكو جي اجوتي ici
هادشي اللي كتبت لكم هنايا. الو غادي نحاولوا باش تحاولوا تصايبوا واحد ليسي، واحد برودكسيون، تصايبوا واحد يعني انشاء صغيره دو كيلكو لين، واحد الاسطر مثلا 6 الاسطر اولا 7، وباش تقدموا الاستاذ ديالكم. بيان سور انا ان شاء الله غنصححها لكم، ولكن نتوما حاولوا توقفوا الفيديو، خدموا مزيان الموضوع ديالكم، ومن بعد ان شاء الله انا غنخلي لكم التصحيح، غنخلي لكم التصحيح في الرابط في الموقع الخاص بلاشين، الموقع الخاص بالقناه. غنخلي لكم الرابط في اعلى الفيديو او لا في التعليق، في اول تعليق. اذا غتلقاو الموضوع مكتوب ومقاد مزيان ومصحح باش تستانسوا به. ولكن افون، قبل ما تشوفوا الموضوع ديالي، حاولوا نتوما تعملوا لا برودكسيون ديالكم، المنتوج ديالكم الشخصي. واخا تعمل غير 4 ديال لي فغاز، 5 ديال لي فغاز، غير المهم توظف فيه هادشي اللي قلت لكم، توظفوا تعملوا لي موديليزون، تربطوا ما بين دوك لي فغاز، وهانتوما صايبتوا ان بتي بروجي ديالكم، une petite production ديالكم. alors il est rond et cimenté. alors هنا لا بغينا نوصفوه نضيفوا نقولوا دائري سيمونتي، يعني كنستعملوا السيمه عليه باش كنبنيوه. يقدر يكون لينا كونستروي اون بلانش دو بوا، نقدروا نبنيوه من الفوق، نستعملوا واحد لا بلانش دو بوا، واحد دوك الصفائح ديال الخشب. on peut atteindre le niveau de l'eau. كيفاش يمكن لنا نوصلوا لذاك الماء؟ au niveau de l'eau à l'aide d'une corde ou bien au moyen d'une corde. هذاك الماء باش كنوصلوا له ونجبدوه بهذاك كيف ما قلت لكم قبيله بان سو، داك لو سو، داك الدلو، كيفاش يمكن نجبدوه؟ الوغ او موين دون كورد، كيف ما كنشوفوا هنايا هاد لا كورد جون. الوغ او موين دون كورد، خص ضروري تكون عندنا واحد لو موين باش نجبدو داك لو سو اللي غنجبدو عامر بلان دو. الوغ اضافه نقدر نضيف لكم الوغ il faut toujours traiter ces sources d'eau qui sont incertaines avant ça veut dire avant boire cette eau. alors هنايا شوفوا معايا lorsqu'on a ou bien lorsqu'on aura cette eau du puits, alors ce puits pour nous c'est une source d'eau incertaine، واحد المكان، واحد العين اللي هي ما متاكدينش من النقا ديالها، ما متاكدينش منها. alors avant la boire avant de boire cette eau، كيف قبل ما نشربوا هاد اللو هذا، qu'est-ce qu'on doit faire؟ alors on doit la traiter. on doit les traiter. comment? regardez ici qu'est-ce qu'il fait. alors on doit toujours ajouter une petite quantité d'eau de javel ou bien de chlore. دائما نضيفوا واحد النقط ديال المياه، عفوا ماء جافيل لداك الماء اللي غنشربو. باغ اكزومبل واحد سطل د الماء كبير، نضيفوا ليه مثلا واحد المعلقه، اون كويير، اون بتيت كويير دو جافيل ou bien de chlore. نضيف واحد الملعقه صغيره من ماء جافيل لهداك السطل ديال الماء، اولا نخويو مثلا داك جافيل بواحد المقدار. طبعا راه كاين واحد المقدار معين اللي كنضيفو على حسب الناس اللي مختصين في هادشي، كنضيفوه في هاد لو بوي، اولا المعقمات اللي كيضافوا في هاد لو بوي. ميمكنش نشربوا هاد الماء هكاك. il faut toujours traiter cette eau avant de la boire, toujours en ajoutant une petite quantité d'eau de javel. d'accord. alors كيف ما قلت لكم حاولوا تعملوا نتوما تجمعوا هاد لي زانفورماسيون اللي عطيتكم كاملين في واحد لا برودكسيون ديالكم، وان شاء الله غتلقاو لا كوريكسيون في الرابط او لا في الموقع. لان طلبوني الناس بزاف كيقولوا لي استاذه الله يخليك حطي لينا الاجوبه. الوغ باش نحط لكم الاجوبه عن طريق يعني كصوره سو فورم دو ديماج او بيان بي دي اف او بيان وورد، غتلقاوها ان شاء الله في الموقع الخاص بالقناه.
وطبعا على ما تشوفوا نتوما، على ما تقادوا نتوما، تصايبوا نتوما لا برودكسيون الخاصه بكم. داكوغ. الوغ الى اللقاء مع فيديو اخر بحول الله.